أهلا بكم أعزائي الطلبة في الدرس الثالث لهذا اليوم من أساسيات قواعد اللغة العربية. أخذنا بالدرس الأول والثاني مقدمة اللي هي كانت عبارة عن أنواع المعارف. اليوم نبدأ بالمقدمة الثانية اللي هي عنوانها الجملة الفعلية. بما أنه جملة فعلية بمن تبدأ؟ هي الجملة التي تبدأ بفعل. سؤال: ما هي علامة الفعل؟ أستاذ شلون أعرف أنا الفعل باللغة العربية؟ بما أنه هذا السؤال راح نعطي الطالب معلومة مهمة جدا، إنه كلامنا في اللغة العربية يتكون من كم نوع؟ 3: اسم وفعل وحرف. اسم وفعل وحرف. الاسم هو أخذناه اللي هو أحد أنواع المعارف، وراح ناخذ الفعل وبعده شبه الجملة اللي هو الحرف. بس سؤالنا هو كيف نميز بين الاسم والفعل؟ إذا انطينا للطالب ألف كلمة قلنا له خلي قدامهن قد، ما هي علامة الفعل؟ الجواب هو كل كلمة تقبل في بدايتها قد. ما تعريف الفعل؟ هو كل كلمة تقبل في بدايتها قد. ذهب، خلي لها قد. قد ذهب. درس، قلم، ما تصير. وإن لم تقبل قد فهي اسم. الحروف احنا نعرفها على جهة. إذا كلامنا في اللغة العربية عبارة عن كلمتين، أما اسم أو فعل. الفعل نوعان: تام وناقص. تام وناقص. نشرح الفعل الناقص. ما هو الفعل الناقص؟ هو كان، هاي كان، وأخواتها: أصبح، أمسى، أضحى، ظل، بات، صار. للاحتياط: ما برح، ما زال، من فك، ما فتئ، ما دام. ذني 5 احتياط، هن كلهن 13. سؤال: مو بس كان فعل ناقص، كان، يكون، كن، كنا، تكون، يكونون، تكونين، أصبح، يصبح، تصبحون، يصبحون، أصبحتم، إلى آخره. أمسى، يمسي، أمسينا. إلا ليس فهي ليست جامدة، ليس لها لا مضارع ولا أمر. صار، يصيرون، تصيرون، يصيران، تصيران، يصيران. بات، يبيت، تبيتون. هاي الأفعال الناقصة حذاري من مشتقاتها بالوزارة. الطالب مركز بس على كان، ما مركز على كنت وكنا، مركز على أصبح، يصبحون، تصبحون، ما مركز عليها. أمسى، أمسينا، أمسيتم. أضحى، ظل، بات، يبيتون، تبيتون، يبيتان، تبيتان. صار، إلى آخره. فحذاري من كان وأخواتها ومشتقاتها اللي سميناها مشكلاتها. زين أستاذ، هسه حفظنا الفعل الناقص، ايش نستفاد من عنده؟ قبل لا نبدأ بالتام: من ذا، ما، ماذا، أي، كم، متى، أين، أيان، أن، كيف. هاي يا أسماء الاستفهام. تتذكرون السؤال اللي قلنا استخرج اسم الاستفهام واعربه مع السبب؟ نعم أستاذ بالذكرة. ما هو الإعراب الأول تتذكرونه؟ عربناه: اسم استفهام مبني في محل رفع خبر مقدم. السبب: لأن تلاها أحد أنواع المعارف. هذا أخذناها أنواع المعارف وعربنا. قلنا لكم أسماء الاستفهام كم إعراب بها؟ 3. نبدأ بالإعراب الثاني لهذا اليوم. اسم استفهام مبني في محل نصب خبر مقدم للفعل الناقص. دقيقة أستاذ، شنو هذا الإعراب الثاني؟ أسماء الاستفهام تعرب اسم استفهام مبني في محل نصب خبر مقدم للفعل الناقص. السبب: إذا تلاها فعل ناقص لم يستوفي خبره. لم يستوفي. استاذ احنا نعرف هسه الاعراب بس ما نعرف السبب. السبب وين راح ناخذه؟ عن طريق المقدمة. هاي يا أفعال. انتبه عزيزي الطالب: كان المشروع،
كان المشروع ناجحا. شنو الفرق بين الجملتين؟ الاثنين بدت بفعل ناقص، بس منو بيها معنى؟ كان المشروع ناجحا بيها معنى، كان المشروع ما بيها معنى. نطبع على الجملة. أصبح أخوك، أصبح أخوك طبيبا. هو نرجع للإعراب. شو إعراب إعراب اسم استفهام مبني في محل نصب خبر مقدم المن. السبب إذا تلاها فعل ناقص لم يستوفي خبره. شوف هذا المثال. كيف كان نكير. استخرج اسم الاستفهام كيف. ايش اجى بعد كيف؟ فعل ناقص. اذا اجى فعل ناقص نعوف كيف. اقرا لي الجمله. كان نكير بها معنى؟ اذا ما بها معنى. كان نكير، ايش كان نكير؟ ما بها معنى. اذا هذا فعل ناقص لم يستوفي. زين اذا تيقنت هذا فعل ناقص لم يستوفي خبره. بعد ملحوظه صعبه جدا. اين بت. اعيد واكرر حذاري من هذه الجمله. اين بت. عزيز الطالب هذا بت منين جايني؟ من باته، يعني فعل ناقص. كم طالب راح يتذكر؟ زين استنى شلون اتذكر اين بت؟ هذا باوع. عزيز الطالب اذا اجى برا اسم الاستفهام كلمه خلي لها قد. حتى الفعل الناقص يقبل قد. بت خلي لها قد. قد بت صرت قد. فاذا وجدنا بعد اسماء الاستفهام في اللغه العربيه فعل يقبل قد، يقبل اول مره نعرضه على الافعال الناقصه. هل هذا الفعل من عتن؟ اين بت؟ بت قد بت، بس خلينا نفحصه منين هو؟ من باته. اذا هذا فعل ناقص لم يستوفي خبره. ماذا تعرب اين؟ اسم استفهام مبني في محل نصب خبر مقدم للفعل الناقص. السبب تلاها فعل ناقص لم يستوفي خبره. ملاحظة مهمة جدا هنا للطالب. زين استاذ اذا تلاها فعل ناقص استوفى خبره. إذا تلاها فعل ناقص استوفى خبره لم نصل إلى الإعراب إلى الآن. بس عندي ملحوظة على الفعل الناقص مهمة جدا عزيز الطالب. أفعال ناقصة زائد شبه جملة. أفعال ناقصة زائد فعل يقبل قد. أفعال ناقصة زائد اسم منصوب. شنو هاي استاذ؟ إذا وجدنا بعد الأفعال الناقصة في اللغة العربية أولا شبه جملة. اعطينا مثال استاذ. كان في الصف أو كان عندك. كان يلعب. ايش اجى بعد الفعل الناقص؟ فعل يقبل قد. كان حاضرا. ايش اجى بعد الفعل الناقص؟ اسم منصوب. إذا جاء بعد الأفعال، إذا وجدنا هذه الأشياء الثلاثة بعد الأفعال الناقصة تسمى هذه الأفعال فعل ناقص استوفى خبره. مهمة جدا، لأن الطالب إذا قرأ كان في الصف يقول ما بها معنى. لا عزيز الطالب، إذا جاء بعد كان وأخواتها شبه جملة فعل يقبل قد اسم منصوب فهي أفعال ناقصة استوفت الخبر. هذا ما يخص يا فعل الفعل الناقص. راح نمسح السبورة. شو استفادين من الفعل الناقص؟ نجده بعد أسماء الاستفهام، وتعرب أسماء الاستفهام في محل نصب خبر مقدم للفعل الناقص إذا تلاها فعل ناقص لم يستوفي خبره. راح نشرح اليوم الفعل التام. الفعل التام نوعان: لازم ومتعدي. لازم ومتعدي. نشرح شنو الفعل اللازم وشنو الفعل المتعدي. أول ملاحظة هنا هو كل فعل يقبل في بدايته قد. كذلك الفعل المتعدي هو كل فعل يقبل في بدايته قد. إذا إلى الآن ماكو مشكلة. الفعل التام سواء كان لازم أو متعدي ماذا يقبل قد. ملحوظة استاذ شلون يقبل قد؟ احنا راح نلقى الفعل سواء كان لازم أو متعدي وين أين نجده حتى نفحصه بقد؟ نجده بعد أسماء الاستفهام. فإذا وجدنا بعد أسماء الاستفهام كلمة تقبل قد هاي فعل لو لازم لو متعدي. اللازم والمتعدي كلاهما يقبل قد. شوف الملاحظة اثنين.
لا يقبل في بدايته ماذا؟ الفعل اللازم ما يقبل بدايته ماذا. مثال: ذهب، نقدر نقول ماذا ذهب؟ خطأ. رحل، نقدر نقول ماذا رحل؟ خطأ. على العكس من الفعل المتعدي، يقبل في بدايته ماذا. شوف المثال: رأيت، نقدر نقول ماذا رأيت. درست، نقدر نقول ماذا درست، إلى آخره. إذا وجدنا بعد أسماء الاستفهام فعل يقبل قد باحتمالية لو لازم لو متعدي، إذا قبل قد وما قبل ماذا لازم، وإذا قبل قد وقبل ماذا متعدي. نطي بعد نقطة ثالثة: الأفعال جاء، أتى، يرغب. عزيز الطالب، الأفعال جاء، أتى، يرغب لازمة 100%. معلومة ثلاثة هنا: إذا وجدنا فعل نهايته ضمير. صار شلون يعني نهايته ضمير؟ الضمائر نعيدها: ها، هم، هما، هن، كاف فتحة، كاف كسرة، كم، كما، كن، نا، يا. إذا لقيت لي مثال فعل: أنذرتهم. أنذرتهم خلي قد أنذرتهم يصير وشنو نهايته فعل. إذا عفوا ضمير. إذا وجدنا فعل نهايته ضمير متعدي 100%. إذا وجدنا فعل نهايته ضمير فهو متعدي 100%. إذا خلصنا اليوم الفعل اللازم والفعل المتعدي. المتعدي بعد بفيكة صغيرة. المتعدي نوعان: متعدي استوفى مفعوله، ومتعدي لم يستوفي مفعوله. المتعدي نوعان: متعدي استوفى مفعوله. استاذ شلون نعرف استوفى مفعوله؟ انتبه عزيز الطالب. اولا يقبل قد، ويقبل ماذا، وجواب ماذا موجود في الجملة. أعيد لك الفعل المتعدي الذي استوفى: فعل يقبل قد، ويقبل ماذا، وجواب ماذا موجود في الجملة. مثال: رأيت القمر. رأيت خليل قد رأيت. هاي أولا قد رأيت قبل. اثنين: ماذا رأيت؟ الجواب القمر. إذن قبل ماذا وجواب ماذا موجود. رأى محمد. رأى خليل قد رأى. خليل ماذا يقبل ماذا رأى محمد. ماذا رأى محمد؟ لنفترض رأى القمر. القمر موجود في الجملة؟ لا. إذن جواب ماذا غير موجود في الجملة. إذن الفعل اللازم والمتعدي، التعدي الذي استوفى مفعوله بحالتين: الحالة الأولى يقبل قد، ويقبل ماذا، وجواب ماذا غير موجود. العفو موجود. الحالة الثانية سهلة جدا: فعل يقبل قد ونهايته ضمير. مثل هذا: فعل يقبل قد ونهايته ضمير، متعدي استوفى مفعوله 100%. أي فعل يقبل قد ونهايته ضمير. أنذرتهم متعدي استوفى مفعوله 100%. ونكون قد أتممنا الدرس الثالث لهذا اليوم من المقدمة. الفعل نوعان: ناقص وتام، والناقص أخذنا بتفاصيله، والتام يقسم إلى لازم ومتعدي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.